يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما